very grateful. بس انتي قطعتي كلام جرحي وهو بيتعصب من الموضوع ده. انا اسفه والله، انا اسفه اتفضل خد المايك لوحدك. بجد الطريقه اللي يوسف بيبقى موجود فيها لكل حد بالطريقه اللي هم محتاجينها في الوقت اللي هم محتاجينه. سمع، حابب ينصح، هو بيعرف يلقط الحاجات دي. and it's not therapizing right. هو this is not free therapy. this is not اللي هو بيحلل شخصية البني آدم. لا خالص. he's just very observant, attentive, considerate, very kind. بجد يعني. واحنا انا قادر اقول الجملة دي علشان هو بجد البيت كله كده. فبجد نشأته وازاي ترعرع وكل الكلام ده والله like you can see that in his life on the daily. والموضوع بجد مبهر. and he's a good friend. I appreciate you. Thank you. انت بقى احكي لنا من زي النهارده السنة اللي فاتت للنهارده بقى. ايه favorite moments of you. السنة كلها. Tell us a favorite moment that you had, a favorite revelation. Shit. Thank you guys. I really appreciate it. بجد it means the world to me يعني. Do not intellectualize this. حاضر. Do not intellectualize this. حاضر. Yeah, smile, bitch. Yeah, that's very cute. Favorite moments. حاسس كده ايه؟ لا ولا حاجة. Good. بعدين. حاسس كده needless to say برشلونة was a very big part of it. بغض النظر ان برشلونة يعني كان حصل فيها حاجات كتير قوي صعبة، بس برشلونة was definitely a part of it. حاسس مش هضحك عليك يعني في اسبوع كان اسبوع وسخ ابن ستين كلب يعني. اسبوع كان قذر جدا واحد من اوحش الاسابيع اللي في حياتي. بس يعني طلعتي بقى بره الاسبوع ده، وده كان اسبوع انا مين اللي قضيته لوحدي، بس طلعتي براه خلاني شخص تاني خالص يعني. it showed me a completely different side of who I am. و I think ان انا بجد بموت فيكم، وعلى قد ما عندي بجد لحظات اللي هو معاكم بالنسبه لي بالدنيا، حاسس ان واحده من اكبر اللحظات اللي عندي انا في السنه اللي فاتت دي كلها كانت لحظه اللي هو انا كنت لوحدي فشخ. because there was just a lot of realizations. there was a lot of اللي هو انا قاعد لوحدي واكتشف. وانت عايز تقول حاجه؟ قول. اقول لك مريم كانت فين. انا منك. لا بس بجد يعني في كده لا بس يا عم انا كنت لوحدي. لا بس بجد كان في كده. واكشلي كتير قوي من اللحظات دي كنت في الاوضه لوحدي يعني. اتكلمت مع ديانا قبل كده في الموضوع ده، وتقريبا اتكلمت مع مريم، مش متاكد والله لو اتكلمت معاكي ولا لا، بس انا تقريبا اتكلمت مع مريم. موست بروبلي اتكلمت مع مريم، وفي احتمال ابقى اتكلمت مع يسرا برضه في الموضوع ده. بس through the process of بقى ان انت بتبدا تخلي بالك من المنتال هيلث بتاعك، وان انت بتبدا تشوف الحاجات دي في سبليت سيكندز كده بتجيلك وانت بتعمل حاجه من الحاجات اللي بتريحك، بتحس بنوع من انواع البيس الغير عادي. I felt that a couple of times with meditation. وبجد بيبقى احساس مثلا 10 ثواني 20 ثانيه، واقسم بالله الاحساس ده بالدنيا كلها. مفيش اي يعني انا بجد ممكن تجيب الدنيا حياتي كلها هنا، وعلى كفه ثانيه تجيب الاحساس ده لمده 10 ثواني، وهم بالنسبه لي يتوازنوا. بالعكس ده الاحساس ده عشان انت بتبقى احساس انت مش محتاج تبقى اي حاجه، فاهم؟ انت متواجد، انت موجود، انت الروح موجوده، واحساس جاحد. zero expectations, zero wants, zero needs, zero goals, zero have to's, zero want to. You don't have to conform to anything, you don't have to become anything, you're just you and you're just existing how you are. I felt that a couple of times. حسيت ده في إبيزا فشخ. For context very quickly اللي ما يعرفش إبيزا كان اسبوع قبل كنت فين على طول. اللي حصل كنت انا ويعني كان كل الناس اللي في اسبانيا، كنت انا وديان وسلمى ويسرا ومايكل بس إبيزا عامه اللي حصل كان اللي حصل very very quickly ان انا كنت لسه واصل برشلونه، كنت عملت حادثه انا وعمي، والحادثه دي كانت حادثه يعني وحشه فشخ يعني.
ومايكل وديان كانوا الحمد لله هناك انقذوني ما عملناش أي حاجة في عملته يعني. عملته كتير قوي. مايكل وديان كانوا هناك انقذوني، ومايكل وديان لغوا سفريتهم وبتاع وقعدوا معايا. خلصنا مع خالد وبعد كده كان فاضل لنا يوم في ايبيزا، فقررنا احنا نسافروا. سافرنا ايبيزا بقى عشان اليوم الثلاث ايام اللي قبليهم كانوا صعبين جدا. اليوم بتاع ايبيزا ده كان رهيب، ما عملناش فيه اي حاجه غير ان احنا قعدنا في المايه. فمش مثلا اللي هو رحنا حاجه جامده فشخ ولا اي، احنا كنا قاعدين قعدنا في المايه. رحنا اقرب بحر كان موجود عندنا قعدنا فيه. وكانت اول مره في حياتي احس بالاحساس اللي هو بتاع البيس اللي انا بقولك عليه ده بره مديتيشن. اول مره في حياتي عشان انت حسيت، انا بجد في ساعتها انا حسيت ان انا مفيش حاجه في دماغي انا مش محتاجه بقى اي حاجه، بالظبط. انا موجود وزي ما تيجي والحمد لله على كل حاجه. وحتى مع الحادثه، حتى مع صعوبتها، حتى مع الكلام ده كله، انت بس بتحس ان انت راضي فشخ، يعني راضي فشخ فشخ فشخ. بس that was one of the moments. حاسس لو عايز اقول مومنت مع كله I feel like that would be very difficult عشان حاسس خلاص ماشي يا عم حاضر chill bro. اوكي عايزين ابدا مين؟ ابدا ابدا طبعا ما بداتش بمريم تبقى مشكله. دان ميريم هتغير موت. ميريم تحبي اقول اقل لحظات كانت حلوه مع الناس كلها، وبعد كده لما اجي عليك اقول احلى لحظه. لا هو ممكن يقول لكل حد لحظه ميريام كانت موجوده فيها. لا طب انا اقول اوكي انا الميريم بقول 3 لحظات والباقي اقول لحظه عشان بس ما تحسش. خلاص does it sound fair؟ ايكوال قوي. ماشي هبدا حاسس ده اوكي ده مش اي ترتيب بس يعني one of the moments انا فاكر كويس قوي. اول مره انا وانتي فعلا نتكلم اللي هو properly نتكلم. كنا في الجامعه وده كان اول سمستر احنا قربنا فيه. كنا في الجامعه وانا كان في الماتش ده كان الشباب اللي هم كانوا اصحابنا بتاع مصر وما اعرفش ايه. انتي probably فاكره كان حصل حاجه وانا كنت هروح بس ما اتعزمتش، كان حوار يعني كده. وانا كنت ودعان كانت رايحه الماتش وانا كنت بدايه البيف في الاول خالص، بدايه اللحمه كلها من الاول خلاص. المهم يعني انا I was at a terrible place mentally. وكنت رحت الجامعه ودعان كانت في الجامعه ودعان كانت المفروض رايحه تخرج مع ناس تتفرج على الماتش معاهم خلاص. وانا بجد كنت يعني ما كنتش كويس خالص. فديان لاحظت ودي كانت اول مره في حياتي ديان تبقى موجوده لي وانا ابقى موجود. كانت اول مره بروبر. كنا قبل كده اللي هو اصحاب قاعده بنشوف بعض وبتاع. This was the first time. قعدنا طبعا فاكر ست الماتش قعدت بجد معايا الساعه مثلا اي كلام اللي هقول من الساعه مثلا 9 لحد الساعه 12 ونص. واي ثينك انا روحت يوميها او حاجه. هو وكانت واحده من احلى اللحظات اللي انا قضيتها. غير بقى ان احنا بدنا نتكلم ونفضل نلف وبتاع. انا كنت كل شويه افضل اقول لها يا بنتي قومي الماتش ومش الماتش. قالت لي اللي هو كانت في sensory assurance رهيب. فكان بالنسبه لي بالدنيا يعني. ف I really appreciate you for that. ماشي نرجع لمريم. انت واحد مع كل واحد اقول موقف لمريم بالظبط. معلش يا جماعه بس مريم في سنس بس. اوكي مريم سخنه كده صوت حرام. كنت انا ومريم سافرنا السخنه مع ناس صحابنا. وبغض النظر عن كانوا صحابي مع ناس كانوا صحابي وانا وهي كانت اول مره انا وهي برضو نبوند. كنا بنبوند اول مره فعلا نبوند. ودي كانت اول مره اللي هو I fully express myself ليها. والصراحه البت شالتني موت يعني. شالتني شيله بنت لذينه. That was a really good day. بجد it was very special to me. It was very special to me. كانت ليله كمان عشان احنا كنا قضينا الليله. كانت ليله بالنسبه لي تحفه يعني. انا really appreciate it بجد. yeah. سلومه ارجع لميريم. ما انا هرجع لميريم بعد لما I think بورتوفينو برضو. I think بورتوفينو كانت اول مره انا وانتي I think بورتوفينو كانت اول مره انا وانتي فعلا نفايب. I loved it because it was just very flowy. There was no pressure, there was no have to's. احنا كنا we were just there and we were enjoying it We didn't expect to go. خالص. and we were enjoying each other's company. It was كان amazing. اول مره اعتقد ان يعني قبل كده كنا انا وانت اصحاب عاديين. بالظبط. وكنا Friends اصحاب of اللي friends. exactly كنا friends of friends. بس حاسس يوم بورتوفينو ده كان اول مره اللي هو انا وانتي فعلا نكليك وانتي فعلا نتكلم. وانتي كمان عشان بحس ان انت لما بتخرج مع ناس بغض النظر انتوا سافرتوا فين بس لما بتسافروا انت بتشوف بني ادم ده بطريقه تانية خالص. we passed the vibe there. Yes. You were very nice. Yes. I hope so. I hope so. You were Yeah, I hope so. بس that was amazing. That was amazing.
back to Miriam. لا I can never run out of stories مع ميريام. اقول لك على حاجه واحده من اكتر الحاجات اللي انا حبيتها في ميريام انا appreciated it وميريام علمتني الموضوع ده هو ان انا كان طول عمري عندي a very اللي هو binary outlook on لو انا اتخانقت مع حد او حد انا وهو غلطنا في بعض انا المفروض اعمل ايه. كانت طول عمري عندي طريقه واحده بتعامل بيها. ميريام اول واحده في حياتي تعلمني ان لا انت ممكن يحصل مشكله كبيره وانتوا الاثنين تقرروا ان انتوا you want to find your way back as friends. ودي واحده من الحاجات اللي I really appreciate because I was a complete fucking asshole to her and she still managed to pull through و she was very understanding very nice very لا she was great يعني. ميريام انت True بس لا بهزر معاك لا بس بجد I really appreciate you because of that عشان انت بجد علمتيني في الموضوع ده يعني علمتيني فشخ يعني. ممكن اسال لا كان لسه حصل ممكن اسال سؤال ميريام انت مبسوطه قد ايه دلوقتي؟ ميريام how happy are you right now؟ my cool يا ابني بجد ما احنا في كتير موت. we should credit this الفكره we should credit this friendship to Diane. الفكره ان انا عارف الفكره ان انا ومايكل عارفين بعض تقريبا بالظبط سنه بالظبط بس عندنا بس بكم سنة. حاجات في السنه دي كم مميته. انت في الاول كنت عارف مايكل كان تي اي بتاعنا في 4 to 8 انا فاكر اللي هو كان بيجي لروما كده ايوه معانا بعد بالظبط. الكلاس لا تايم. بس كانت اول حاسس ان مره دايما تستحقرني قوي. كان حته ايه بتاعنا يا جماعه مايكل كان ستودنت تي اي بس لا انت كنت صاحبنا احنا يو ور اور فريند بس انت وسودان ما كنتوش لسه كانوا We سودان clicked. ده شايفك ترو كده. ده ترو We بصراحه. clicked, we clicked. وتعرفنا على بعض في المطار بطريقه راندم موت. احكيها يعني بجد احنا كنا في المطار وديان كانت عايزه تطلع بستاربكس في الطياره وبجد هسألكوا سؤال هو ينفع تطلع الطياره بدرينك؟ جماعه بعد الديوتي فري في ستاربكس على جيت اي ممنوع تطلع بيه برضه. ما دام بعد الديوتي فري ينفع تخش بيه وانا طول حياتي بعمل كده لكن مايكل انا بقول لك ما ينفعش تطلع بيه. بس بعد كده انا وسودو كنا مقتنعين 100% ان هو ما ينفعش. فبجد فبجد دان اللي هو قعد بقى تتعصب وبتاع ام سودان قال حاجه انا بجد مش هقدر انساها لغايه دلوقتي. انت بجد فرخه. هي جمله قد ما هي ما تكون بسيطه بس هي بجد انا كنت متضحك عليها وبجد كنت متضايق وبجد يعني ما عرفتش اقف. بعد كده اور فريندشيب ستارتد من كلمه احنا فعلا صداقتنا انا اقول لكم على حاجه وبعدين كلنا دخلنا بالستاربكس بس عشان تبقوا عارفين بصراحه. حصل. ايه كنت عايز تقول ايه؟ يعني واقول لكم على حاجه. السودان برضو النهارده كان باعت على فويس نوت فرخه برضو اتفشخت ضحك. يا جدعان هو بجد في حاجه غلط. هو بجد في حاجه غلط. ممكن تجيبها لا علي هاتي من الاول. اوكي انا كنت بقول يا جماعه انتوا عايزين تتقابلوا عشان نصور البودكاست ده امتى؟ اجيب كود يا بنتي ما ترسيلك على ميعاد يخرب بيتك. 8 لا 9 لا 6 لا 7 لا 8 لا 6 فرخة مميته. لا مايكول والله there are a lot of moments يعني في حاجات كتيرة قوي حاول افكر. كده برشلونة كانت كلها هايلايت بس انا متأكد ان في حاجات يعني انا كيوسف لا فاكر ان في كام حاجة غير برشلونة كانت بالنسبة لي بس انا عايز اقول لك على حاجة. برتغال اول مرة انا وانت نقعد ممكن اقول لك على حاجة. في ليلة في برتغال في ليله في البرتغال انا ومايكل كنا مبيتين في هوستل. الهوستل ده كنت انا ومايكل مبيتين. كنا اوضه 8 وانا وهو بس نعرف بعض والباقي كلهم اجانب بقى غراب فشخ. وانا ومايكل احنا الاثنين بدانا نتعرف على شويه من الناس اللي جنبنا ومثلا هم يتكلموا نبدا نتكلم معاهم انجليزي فبنتكلم معاهم انجلش وبعد كده انا ومايكل نبدا نسف عليهم بالعربي وبعد كده انا مكلمين. دي كانت واحده من الايام اللي انا فعلا لا انا حسيت ان there is an actual connection بيني ودي وبينك. فعلا انه برضو يوميها الصبح برضو كان اول يوم انا وقعدنا نتكلم فيها فعلا. واول يوم اللي هو كل واحد فينا يفتح بقى لبعض اللي هو يدخل في خلاص في اللي هو مين مايكل ومين سودان. فعشان كده كانت بص وبرضه يوم بورتو على قد ما هو كان
يعني مع استفى فشخ وتعب بجد. يوم بورتو ده كان بالنسبه لي تحفه. يوم بورتو ده احنا لفينا بلد صغيره بس لفيناها كلها على رجلينا وما عملناش بشنطنا وما عملناش اي حاجه ان احنا قاعدين نتكلم. بجد كان يوم بجد اقول لك على حاجه، احنا كنا بدل ما ان احنا يعني احنا قررنا بدل ما احنا نقعد نلف البلد دي عشان احنا قاعدين فيها يعني 6 ساعات 7 ساعات لا وديسايدنا ان احنا نقعد في ستاربكس عادي نقعد نتكلم. قعدنا نتكلم. الموضوع كان مختلف. السودان لفنا وقعدنا ندردش. لا it was amazing. فاكر برضه اليوم اللي عملنا فيه الاعلان لما انا وانت كنا قاعدين في الجامعه الاسايمنت بتاعنا على فكره ده واحد من الايام كان في يوم انا ومايكل كنا قاعدين فيه لوحدنا في الجامعه وقاعدين بنشتغل وبنحرق بقى شغل وبتاع الساعه مثلا 1:30 بالليل. واحده ايه يا ابني احنا الساعه كانت 3 الاعلان ده ما بدأناه الساعه 3 احلف اوكي كانت الساعه مثلا 3 واحنا بنشتغل من الساعه مثلا 11 وقاعدين لحد ما انا اكتشفت ان انا عندي كنت باخد كورس غبي. الراجل بيقول لي هتعمل حاجه اسمها كريزي بروجكت. ده الكورس ايوه انا اللي كنت كريزي بروجكت ده انا بيسكلي انا اللي بختار البروجكت بتاعي يبقى شكله عامل ازاي. فالمهم رحت قايل خلاص انا هعمل فيديو خلاص ورحت واخد الفيديو ورحت عامله وصورت مايكل. الفكره كلها هو ان كان كوبايه كوبايه قهوه لما بتخلصها بتملي نفسها خلاص. وانا بقى كنت جايب مايكل هو نجم الاعلان فمايكل بيشرب وبعد كده بيتضايق فبيروح رامي الكوبايه. مايكل بيشرب بعد كده يتضايق يروح رامي الكوبايه بعد كده يطفش ويفضل يقول القرف ده وبتاع. كان جامد فشخ كان بجد جامد فشخ. عايز احطه انا بقول البروجكت ده ما كانش مفهوم. كان اسمه انفينيت كوفي. انفينيت كوفي البروجكت يا جماعه فتح انديزاين اوكي وبعد كده انه يكتب الحاجه لا في كلام اوفرلابنج. السودان جاستيفاي الصفحه نظف الصفحه لا هو هياخدها. تعرف ان انا جبت ايه في كلاس ده؟ ما تهزرش. I got an A والله يا جماعه ده بس ده بروجكت كان ليله جامده انا كنت عاوزه بجد كان يوم ها جي حاسس جرحي احنا خلاص عدينا مرحله ان يبقى في ليه انا ما عدتش المرحله يعني اشمعنى جري عادي اشمعنى جرحي انا شايفه ان this is سودان سبيشال بلس مريم بلس ميريام انا قلت يمكن هتفوتها لو سمحت كده كتير. انا اسفه مش انا بس صاحيه بدري انا اسفه. اوكي مريم حب حياتي انا وجرحي مريم is the right way. مريم انا وجرحي بجد عندنا يعني الحمد لله يعني ربنا يديمها نعمه بس we have a lot of very good moments. بس واحده منهم كانت actually ما اعتقدش ان احنا كنا قريبين قوي كده ساعتها بس كنا في سخنه وكنا مبيتين عند ناس صحابنا وبعد كده ايوه يا عم انت متعب قوي بس على الاقل لو قالنا صحابنا يبقى ستيل صحابنا. لا هو مش ستيل صحابنا بس لا كنا في سخنه وكنا مبيتين عند ناس وانا وهو قررنا او ان احنا انا وجرحي قررنا بالليل الساعه مثلا 4 الصبح ان بقول لك ايه الدنيا هنا زحمه قوي دوشه وبتاع تعالى نروح نبيت في حته تانية. فروحنا بيتنا ونمنا براحتنا فشخ وصحينا براحتنا فشخ. هنا مثلا صحينا والشمس الشمس كانتش حاميه بس كانت لسه في شمس والجو كان حلو فشخ وطلعنا وانا وجرحي قعدنا حوالي ساعتين ما نطقناش كلمه لا واحنا فاهمين بعض. يعني احنا صحينا غسلنا استحمينا وغسلنا وشنا غسلنا اسناننا عملنا كوبايتين قهوه ولا كوبايتين شاي ومشغلين مزيكا هاديه وطلعنا قعدنا بره وفي زيرو كوميونيكيشن زيرو اللي هو محدش فينا قال كلمه بس فاهمين بعض وقعدنا انت المومنت ان انت ما اتكلمتش فيها. انت مش فاهم يا مايكل. انت مش فاهم الموضوع ده كان بالنسبه لي حلو قد ايه عشان كانت اول مره احس يعني انا يوميها اي كونكتد مع جرحي اكتر من قبليها اكتر من اي موقف تاني والكلام ده كان مثلا من سنتين. بجد كان موقف غريب اللي هو احنا فهمنا بعض واحنا الاثنين قاعدين مش عايزين اي حاجه وكل اللي انت سامع صوت الشجر من الهواء. لو الكليب ده عجبكم حابين تتفرجوا على الحلقه دي كامله من غير اي اديتس هتلاقوا لينك ليها تحت في الديسكربشن. ولو حابين تتسحلوا في كليبات تانية لحلقات مختلفه من كاجوال توكس السودان هتلاقوهم هنا. انا والبودكاست بنحبكم قوي وهنشوفكم في حلقه جديده يوم السبت الجاي.